القانون الإلهي لا يعني أن الحسنات كتبت في صحيفة أعمالك، في سجل أعمالك، يعني تبقى ليوم القيامة. لا، هذا غير صحيح. لماذا؟ لأنه عندنا قانون إلهي ذكر في آيات كثيرة من القرآن، هو قانون ماذا؟ إحباط الأعمال. تكون عندك حسنات، لكن أنت قد تتسبب في إحباطها. بأي معنى؟ يعني تمحى هذه الحسنات من سجل أعمالك. الإنسان قد يحصل في رمضان مجموعة كبيرة من الحسنات، لكن فيما بعد رمضان بعمله السيء، بعمله الطالح، يذهب أعماله الصالحة. لذلك ورد عن الإمام الباقر عليه السلام: الإبقاء على العمل أشد من العمل. الشيء الأصعب من العمل المحافظة عليه. رواية عن النبي صلى الله عليه وآله: يؤتى بأحد يوم القيامة بين يدي الله ويدفع إليه كتابه. بعد واحد قام بأعمال صالحة كثيرة، مثل الآن بعد رمضان، ينتظر في الكتاب أن يرى صوم، أن يرى صلاة، أن يرى قراءة قرآن، يرى صدقة. يدفع إليه كتابه فلا يرى حسناته، مي موجودة. فيقول: إلهي، ليس هذا كتابي، فإني لا أرى فيها طاعاتي. أنا لي طاعات كثيرة، وهذه الطاعات غير موجودة في هذا الكتاب. فقال: إن ربك لا يضل ولا ينسى، ذهب عملك باغتياب الناس. كل أعمال الإنسان الصالحة ذهبت باغتياب الناس. الغيبة تذهب الأعمال، الرياء يذهب الأعمال، المن يذهب الأعمال، كل إيذاء للغير يذهب الأعمال.